أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. ذلك بأنهم قالوا لا تمسنا تمسنا النار إلا أياما معدودات. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. ذلك بأنهم قالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودات. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فغرهم في دينهم وما كانوا يفترون. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. فغرهم في دين فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. كيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. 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 قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل قل اللهم قل قل اللهم اللهم قل قل اللهم قل اللهم مالك الملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم قل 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 اللهم اللهم قل اللهم
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك مما تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء قل ال- قل ال- قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز ما وتنزع تشاء وتنزع الملك وتنزع الملك مما تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء تشاء مت करे تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير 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 दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا ذلك بأنهم قالوا لا تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في ما كانوا يفترون وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. पढ़िए। वुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत पढ़िए। ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك يؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل اللهم مالك قل اللهم قل اللهم مالك ملك تؤتي الملك من تشاء. وتنزع الملك ممن تشاء. وتنزع وتنزع الملك ممن تشاء. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير. بيدك الخير. بيدك الخير. بيدك الخير. إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير.